جوارديولا. بحبه جوارديولا. جدا. بحب الاستحواذ، بحب دايما ابقى يعني حتى بقول للاعيبتي في النادي احب دايما ابقى ملك المباراه. بحب ابقى دايما انا المستحوذ. انا طول ما انا الكره في رجلي مفيش خطر عليا، بحب ابقى انا اللي متريس الملعب زي ما بيقول. انت الريس. بحب اصل انا طول ما انا ماسك الكوره ومستحوذ الفرقه الثانيه برضو طبعا نفسيا. فدي برضو في حد ذاتها بتدي ثقه لاعيبتي. بعرف امتى اخلي رتم المباراه مثلا هادي، امتى عليه، امتى. وبحب اللعب الشويط. اللعب الشويط انا دايما حتى كل المدربين اللي في النادي دايما اي كوره من بره ما دي بقى ايه شطاره المدرب. انا ببقى عارف امتى الولد ده مثلا مهاري، الولد ده شويط. انا بحب طبعا عشان كنت بحب الشوط وبحب الاجوان دايما كل الاهداف اللي انا جبتها شوط. فانا بحب الولاد اللي دلوقتي زي ما حضرتك عارف مفيش شوط، ما عادش فيه شوط. قليل قوي لما تلاقي دلوقتي بتتفرج حتى على الدوري الممتاز قليل قوي لما بتلاقي جون شوطه، مع انها موهبه من عند ربنا. عارف يا معتز لما كنت